اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. مكملين معاكم في سلسلة افلام الرعب اللي بدأناها من حلقتين باكتر 5 افلام رعب في التاريخ، والحلقة التانية كانت افضل 5 افلام رعب نفسي، وهتلاقوا الحلقتين موجودين في الوصف بتاع الفيديو. عشان نكمل سلسلة افلام الرعب جبنا لكم النهاردة افلام الزومبي اللي هم الموتى الاحياء. النوعية دي اللي صناع السينما بقوا بيفضلوها عن افلام الرعب العادية، لان افلام تقدر تطلع منها برعب وعناصر تانية زي الاكشن والرومانسي والكوميدي. عشان كده احنا النهاردة جبنا لكم اشهر 5 افلام زومبي في تاريخ السينما، ولو لكم اختيارات تانية اكتبوا لنا في الكومنتات. ويلا بينا نبدأ. ما ينفعش نتكلم عن افلام الزومبي وما نتكلمش عن واحد من اشهر افلام الرعب الزومبي في التاريخ، فيلم I Am Legend. فيلم اكشن رعب من انتاج 2007. الفيلم متاخد من رواية ليها نفس اسم الفيلم. بيحكي الفيلم عن روبرت نيفل، وده خبير في علم الفيروسات، الوحيد اللي فضل عايش في نيويورك، ومش في نيويورك بس، ده في العالم كله، بعد لما انتشر فيروس قاتل سنة 2009. واللي اتضح بعد كده ان الفيروس ده جه لما حاولوا يعدلوا بعض خصائص فيروس الحصبة عشان يستخدموه في علاج السرطان. لكن هنا كانت الكارثة اللي أدت لوفاة 90% من سكان العالم، و9% الباقيين اتصابوا بس ما ماتوش، اتحولوا لزومبيين ما بيظهروش في الشمس. 1% اللي باقي كانوا هم الفريسة للزومبيين دول، عشان يقضي روبرت حياته كلها على أمل إنه يلاقي علاج للمرض ده، أو يلاقي حد من اللي نجوا يتعاون معاه. فيلم من إنتاج 2013 بيحكي عن محقق سابق في الأمم المتحدة اسمه جيري، ومراته كارين، وولاده راشيل وكوني، اللي كانوا بيصارعوا الموت لما بيجتاح عالم مرض غريب حول كل الناس لزومبي، عشان يهربوا من مدينة فيلادلفيا ويستخبوا في شقة مع زوجين وابنهم تومي، اللي قدر ينجي من التحول مع عائلة جيري بعد ما أنقذتهم مروحية تابعة للأمم المتحدة لمكان في سفينة تابعة للبحرية الأمريكية. بس وجودهم في السفينة ده ومعهم تومي بقى متوقف على مشاركة جيري في معرفة مصدر العدوى دي عشان يقدروا يلاقوا علاج، مهمة تقريبا مستحيلة لأن نسبة نجاته ما بتعديش 1%. يا ترى هيعمل ايه وايه اللي هيحصل؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم. فيلم كوميدي من إنتاج 2009. الجزء الأول منه صدر سنة 2009، وصدر له جزء تاني سنة 2019. احنا النهاردة بنتكلم عن الجزء الأول. الفيلم اللي بتدور أحداثه بعد مرور شهرين من تحول مرض جنون البقر لمرض الشخص المجنون، أو مرض الزومبي المجنون، اللي اجتاح الولايات المتحدة كلها وخلى كل الأمريكان عبارة عن كائنات شريرة. بيحكي الفيلم عن كولومبوس، ده طالب جامعي نجي بيقرر يغامر ويسافر من بيته في أوستن لتكساس عشان يعرف أبوه وأمه لسه عايشين ولا راحوا مع المرض، عشان يقابل في طريقه تلاهس، واحد من اللي نجوا من المرض، واللي سمح لكولومبوس على مضض كده إنه يسافر معاه ويكمل معاه رحلته. يا ترى بقى هيقابلوا الزومبي ازاي في طريقهم؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم. فيلم كوري من إنتاج 2016 بيحكي عن مدير مالي اسمه سيوك، وده مدمن للشغل، وده كان سبب في طلاقه، وإن بنته الوحيدة سوان بتعيش معاه. سوان نفسها تقضي ليلة عيد ميلادها مع مامتها في بوسان، عشان يقرر باباها يحقق لها أمنيتها دي ويسافروا بالقطر من سيول لبوسان عشان تشوف مامتها. لكن قبل ما القطر بيتحرك بتدخل القطر بنت مصابة بجرح كبير في رجلها، عشان يعرفوا بعد كده انها مصابة بفيروس انتشر في البلد كلها وحول كل السكان لزومبي، عشان ينتشر المرض في القطر في لحظة واحدة، ويبقى مفيش قدام الركاب اللي نجوا الا انهم يحاربوا اي شيء قدامهم عشان يقدروا يوصلوا لبوسان. اشمعنى بوسان؟ ويا ترى هيوصلوا ولا لأ؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم. نرجع تاني للكوميدي. معانا فيلم كوميدي بيتكلم عن الزومبي من انتاج 2004. بتدور احداثه في لندن. بيحكي عن شون، وده شغال في مبيعات الالكترونيات، اللي ملوش اي هدف في حياته، ولا حتى ليه اي اصحاب في الشغل بيحترموه، ولا حتى في عيلته ناس بتحترمه. حتى البنت الوحيدة اللي حبها ليز سابته عشان فاشل في كل حاجة، حتى في الحب. ملوش غير صاحب واحد بس، هو ايد، صاحبه الوحيد اللي بيتكلم معاه وبيسهر معاه. وفي يوم وهم سهرانين بيشتكي واحد صاحبهم اسمه بيت من حرامي عضه لما حاول يمسكه وهو بيسرق، عشان يناموا ويصحوا بعد كده ويكتشفوا ان في كارثة حصلت، وان مرض الزومبي انتشر في البلد كلها، عشان يقرروا في الوقت ده ان هم يعملوا خطة
عشان ينقذوا ليز وباربرا مامته. يا ترى بقى هينجحوا في الخطة دي؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.